اللي غنهضروا على داك السيد اللي هو كيقولوا ليه سميتو اللي مدابز مع الزروالي، مدابز مع يوسف الزروالي، سميتو والله تنسيت على سميتو بالله، اللي مدابز مع يوسف الزروالي شكون داك؟ منبته. هذاك منبته مؤخرا دار واحد الفيديو ديال واحد السيد في شي اخبار شي جريدة انهم شداوه وكريساوه. هاد القضية اذا حشومه على هاد الناس، لان باش الانسان يبقى يهضر على الخير غيولي ال graissage. لا اخويا لا، ديما نبغي قال لك اسيدي راه يوسف الزروالي هو اللي دار. انا ما نعرف، انا ما نقول لك لا يوسف الزروالي ولا فلان ولا فلان. انا اللي بغيت نقول لكم هو يا اما تصالحوا يا اما دخلوا سوق راسكم وخليوا هاد الناس عليكم في الثقار. هادشي اللي كاين، يعني بلا ما تبقاو ديروا الفتنة مع بعضياتكم، فهمتيني؟ انا ما مع حتى واحد، انا نجيكم ليش، انا راه مع حتى شي واحد. انا انسان، انا مع الفن ديالي، انا بارك عليا غير الفن ديالي كنقابل معاه معزز مكرم. هذا هو الواقع. هذا عادل راه عادل حسيمه، اجي تشوف بعينيك الحقيقة. اخويا انا راه كنت في الحسيمه، رانا كنت في الحسيمه، انا راه نهار ثلاث اللي فات راني كنت في الحسيمه صاحبي، راه جيت نهار اثنين من الامارات ومشيت للحسيمه، نهار ثلاث راني كنت في الحسيمه، راني عارف اللي كاين. غير هو الانسان، شوف حنا بالعكس، حنا راه ريافه حقيقيين، حنا راه ما نبغيوش الفتنة لهاد البلاد، ولكن ما يكونش واحد يدير فتنة وواحد. حنا راه كنا بغينا الحق، راه normal، راه ريافه خصهم حقهم، راه من حقهم كيهضروا على حقهم، راه من حقهم. وباش يعجبوا كيديروا سميتها، كيديروا داكشي اللي كيدير داك وقفات احتجاجية سلمية 100%، ما كاين لا مدابزه لا عصا لا غوات لا والو. كاين ما باغيين ذاك والو، باغيين غير الحق ديالهم، راه ما قالوا حتى شي حاجة، راه normal. هادي اخويا العزيز انا معاك، خويا عادل العسراوي رانا معاك في هذه القضية، حيت انا معاهم، ولكن باش يجي واحد يدير الفتنة حنا ما بغيناش هذيك الفتنة اللي ما بغيناش. اما الحق ديالهم يطالبوا به اليوم وغدا وبعدو من حقهم، راه ما يحيد عليهم حتى شي واحد، راه من حقهم، ما يمكن حتى شي واحد يهضر عليهم. وهذاك السيد اللي كريسا راه حشومه على دوك الناس اللي غتوصلوا بان داك منبته ولا سميتو بريطه ولا داك، المهم داك الشيء كامل. حاولوا تفاهموا بيناتكم بلا ما تبقاو توصلوا للشعب هادشي ديالكم، لان داك الشيء راه ديالكم. راه نتوما الا كنتو كتنصبوا راه نتوما اللي كتنصبوا، كنتو كديروا الخير راه نتوما اللي كديروا الخير. راه هاد الناس غاد المحسنين راه غير كيتعاونوا معاكم، ماشي ان محسن كيتعاون معاكم تنوضوا ديروا الفتنة وتنوض تحرش هذا على هذا والاخر على الاخر، راه ماشي حشومه هادشي، راه ما كيبغي لا الله لا الوطن لا الملك، راه عيب عيب هادشي اللي كديروا فيه. اذا من هذا المنبر كيقول لكم خوكم عادل الميلودي، اللي بغى يدير شي حاجة يديرها بلا ما بحال دابا داك خينا. علاش غتنوضوا مسكين يديه كاع قسمتوها ليه؟ علاش؟ راه حشومه، راه عيب. وتسمعوا لعباد الله الوالد بغا تعايروا ليه مو، تعايروا ليه بوه، تعايروا ليه ختو، ومالكم على هاد الفتنة كاع؟ نتوما الا كنتو غتنصبوا نصبوا خويا اسماعيل ريح، غتنصبوا في خاطركم. قال لكم شكون اللي قال لكم شي حاجة؟ نصبوا، راه بنادم راه كيعاقب، بنادم راه فاهم، راه الشعب المغربي راه فاهم، راه ماشي مكلخ، راه ما تذوقوا حتى واحد، حتى واحد فيكم ما غيذوقوا، راه normal. ولكن هادشي راه ما راه حشومه، راه عيب وعار هادشي اللي كديروا فيه. غيولي تكريسا، غيولي قطع الطرق في هادشي هذا. ما بغيتوش تفهموا خليو عليكم عباد صافي ويقضيو داكشي اللي كديروا فيه. راه بنادم فاهم عايق، راه اللي كيدير الخير بين واللي كيدير الشر راه بين، صافي بلا ما تبقاو تدخلوا عباد الله، تبقاو تكريسيو مع عباد الله، راه حشومه هادشي، حشومه وعيب وعار وبزاف كاع.